السلام عليكم. طبعا الفيديو دوت ان شاء الله باذن الله هيكون معانا لوحه جديده احنا هنرسمها ان شاء الله، فتابعوني كويس جدا. See how the spare technique works to decorate your home. طبعا دي اللوحه اللي انا جهزتها، وهنا علشان اللوحه دي هنا بتتعلق، فانا هنعمل ان شاء الله ديكور على اللوحه دي، والديكور ده احنا هيتعلق في الحيطه بالطريقه دي كده، وهنشوف الديكور ده ان شاء الله هننفذه ازاي. فاتمنى منك بس ان انت تشترك في القناه وتتابعني كويس جدا في القناه الجديده ديت، وتشترك فيها وتعمل لايك وتكتب لي تعليق لو الديكور ده عجبك. اللوحه دي خشب، وهنبدا ان احنا نشتغل على اللوحه الصغيره ديت، هنعمل فيها شكل كويس جدا، ودي بتتعلق في الحيطه علشان بتكون شكلها كويس جدا للشقه والديكورات. فتابعني كويس جدا وهنشوف ازاي هننفذ ديكور على اللوحه دي. تابع.
Decor.